السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير ان شاء الله. تلقاكم la vidéo في اتم الصحة والعافية يا رب العالمين. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم حبيت نشكركم بزاف بزاف على التعليقات اللي خليتوهم لي. حبيت نرحب بكل وحده دخلت معايا جديدة، حابة نقول لكم مرحبا بك في قناتي وصفات ام اياد ونورهان. القناة قناتك وانا ضيفه عندك. نتمنى من كل وحده وواحد خلى لي تعليق ربي يفرحه وربي يجعله في ميزان حسناتكم ان شاء الله يا رب العالمين، ويدوم الود ان شاء الله والتواصل بيننا يا رب العالمين. بالنسبة للاوفياء تاعي حابة نقول لكم انتم القلب وانتم الدنيا كامل، ربي يفرحكم ان شاء الله. هذه هي البنات، نبداو باذن الله la vidéo تاعنا تاع اليوم كلها نشاط وحماس. راح جبت لكم الطاقة الايجابية كل يا البنات. اول روتين في داري جديدة كما قريتوا في العنوان، اول روتين في داري جديدة بعد الرحلة، يعني مع الرحلة البنات. اول حاجة راح نعطيكم افكار، نعطيكم تدابير، نعطيكم شاركت معكم des bons plans البنات لهنايا. يلا يا البنات نبداو في la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم باذن الله. قبل ما نبداو نستاوش نصلي ونسلموا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجة راح نديروها كما بارطاجيت معكم في اول la vidéo، هذه بيتزا carrée خفيفة وتجي بنينه، يعني تشهاوها ولادي، هي ما حبيتش نخليها في خاطرهم. يلا نبداو في المقادير وطريقه التحضير. اول حاجة كنت جبت récipient، حطيت فيه كاس حليب دافي، مغرفة كبيرة خميرة ومغرفة كبيرة سكر، نديرهم نفيلميهم ونخليهم يتفاعلوا مع بعضهم. من جهة اخرى نروحو نجيبو récipient ولا ال bol تاعنا تاع ال pétrin، المهم اي حاجة عندكم كما تقدروا ديرها بيديكم. انا لهنايا دوك نحطها شوية في ال pétrin دور ونخدمها. لهنا حطيت كاس تاع سميد يكون رطب، نزيد نضيف له كاس تاع فرينه، الملح مغرفه صغيرة ملح، ومغرفه صغيرة خميره كيميائية. نحط بعد ما نخلط النواشف كامل مع بعضهم نضيف عليهم الخليط اللي كان تفاعل تاع الخميره، نضيف لهم ربع مغارف زيت، نخلط كامل كلش مع بعضه. لهنا راح نضيفو نص كاس تاع فرينه، نشوفوا شوية الخليط باللي راهو خاصو الفرينة، نحطو نص كاس فرينه ونحطها الدور في ال pétrin. لهنا تحب اللي تعجنها 5 دقائق فقط، وراح تخليها تطلع لمدة ساعة كاملة. لهنا بلا ما نطول عليكم، لهنا بعد ما طلعت كما راكم تشوفوا، هنا راح نقسمها على 2 parce que هذه راح دير لكم زوج خبزات، يعني زوج بلاطوات تاع ال four دير لكم كيما هكا. لهنا بلا ما تثقبوها ولا والو، تبسطوها بالحلال ومن بعد تحطوا البلاطو فيه الزيت وتحطوا العجينة تاعكم. لهنايا la sauce بصله وطماطم وشوية ملح وفلفل كحل، تقليهم كامل مع بعضهم وبالصحه. ولهنا ان شاء الله شهيتكم البنات في الجنة، ان شاء الله يا ربي تجربوها وتخليوا لي تطبيقاتكم. لهنايا جينا للتنظيفات، سلسلة التنظيفات. لهنا عندي l'aspirateur هذا كيما راكم تشوفوا LG. صراحة انا عندي مده من اللي شريته في 2015. لهنا روعه يا البنات ما شاء الله، داين معايا وحكم لي يعني ويجبد ما شاء الله. لهنا ننصحكم بهاد la marque يعني اللي تحب تشري. لهنا كما كتشوفوا انا نركب فيه وراح ندير تنظيف بسيط برك للصالون تاعي، parce que على الاول اول ما دخلت بعد للدار بديت بالصالون، غسلتها كامل كما راكم تشوفوا مليح، غسلتها même les canapés هذو كانوا فارغين، عاودت مسحتهم كامل من الداخل ومن برا. لهنايا وحطيتهم كما راكم تشوفوا. لهنا جيت ندير تنظيف بسيط، نمسح وندير l'aspirateur، نفوت شوية الغبرة كيما هكا. لازم هذا التنظيفات اليومية يا البنات لازم منها. هذه هي كما كتشوفوا الزربيه تاعي راني ناسبيري فيها لهنا، هذا يجبد ما شاء الله. يعني هنا كنت اسبيريتها كما راكم تشوفوا. هنا يعني كل وحده ما عندهاش l'aspirateur، حابة يعني نقول لك يعني لاش تتلايمي غير بشوي بشوي وتشريه، راهو كي الحسنة يعني في الدار ما شاء الله، ينقص عليك التعب، خاصة كي تكون ماركة مليحة. مع انه الوقت هذا يعني خرجوا بزاف ماركات، يعني انا هذا كما قلت لكم من 2015 هو عندي، يعني ما شاء الله. انا اصلا في داري نشتي نعتمد هذو les marques هذو، كما انا presque هذا l'électroménager تاعي كامل يعني LG. لهنايا بعد ما اسبيريت الزربيه كما راكم تشوفوا لميتها، هنا جيت ناسبيري ال carrelage. لهنايا البنات، لهنايا حابة نقول لكم باش تنشفوا ترتاحوا بعد ما كي تمسحوا الدنيا وترتاحوا تاسبيريوها، كي تاسبيريوها تنحيو الغبرة كامل، même المسيح بعد يجيكم ساهل. هنا كما راكم تشوفوا راني نوري لكم لهنايا واش جبت، يعني نهار كامل وانا ناسبيري ونديرو quand même تلقاي الغبرة تلقاي. لهنايا جيت بهذا ال multi-surface هذا الامير ما شاء الله يا البنات، يعني كي نشوف حاجة مليحة نشتي نبارطاجيها معكم استفادوا نتوما ثاني. لهنا مسحت الغبرة، هنا هذا يمسح كل شيء، يمسح l'électroménager، يمسح الغبرة، يمسح كامل واش تحبي. هنايا مسحت هذا الكنابيات هكا. وجيت لهنايا باه نمسح الارض بهذا ال frottoir magique هذا، يعني كل حسنه يا البنات ننصح كل وحده فيكم يعني تشريه، يعني يعاونك بزاف بلا بيدون بلا والو، يعني اي بيدون تقدري ديري له مش مشكل. هنايا درت هذا الصنيبو هذا انا نشتي نحطو هكا في الارض بلا ما نديرو في الماء هكا باش تجيني الريحة تاعو l'extrait تاعو يجيني قوي وتقعد شوية في الدنيا هكا كيما نقول حنا تبقاي تشميها هكا. لهنايا مسحت كيما نقولوا بهذا ال frottoir magique روعه يا البنات. لهنا دوك نبارطاجي معاكم يعني كيف كي شريتو كيفاش يتركبوا كامل. هنا ال prix تاعو حوالي 120 الف، مش غالي بزاف. لهنا يا بنات كيما راكم تشوفوا juste هكا تمسحي الدنيا وتفحفحيها، يعني راحة نفسية يا البنات، راحة نفسية صراحة يعني ما شاء الله. لهنا les dégâts تاعي، les dégâts ما يخلصوش معايا انايا. هنا كنسح لي الصنيبه، انا في طبيعتي كي نحل القرعة ما نعاودش نغلقها مليح مليح وتعاود تسيح لي هكذا. Toujours ديما ندير كيما هكا. لهنايا هذا هو ال frottoir magique اللي كنت شاركتكم. ما شاء الله يعني frottoir كي الحسنة يا البنات، يعني ننصحكم به، راح يوفر عليكم التعب، راح ينقص عليكم شحال من حاجة. راح à chaque fois يعني تحبي تمسحي وتولي تعجزي كامل، mais هذا راح يخليك تمسحي facilement كل مرة يعني ما شاء الله. لهنا كيما راكم تشوفوا les pièces تاعو، لهنايا يجيو معاه هذو زوج، هذو نشاشف هذو اللي راكم تشوفوا فيهم، والتركيب تاعو راهو ساهل يا البنات. شوفوا معايا دوك يجيكم كلش ساهل باذن الله. المهم هذه هي البنات الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي تكون نالت اعجابكم، وان شاء الله يا ربي يعني دخلتوا لي لداري بالصحة ولهنا. اول مرة شاركتكم يعني داري وشاركتكم الصالون تاعي، وباذن الله راح نشارككم كل مرة في فيديو راح نشارككم الدار كامل، ونشارككم كيفاش الرحلة وكيفاش رحلت. ما وصلوني بزاف les messages وقالوا لي بارطاجي معنا الروتينات في دارك. لهنا حبيت نلبي الرغبات تاعكم وراح نبارطاجي مع حبيبات قلبي كلش. ال frottoir بعد ما ركبته راه يجي ساهل يا البنات، ويعني ما شاء الله. لهنا دوك تشوفوا الصالون تاعي في اللمسات تاعو الاخيرة. لهنا وريت لكم simple. هنا البنات خي تعرفوا العبد كي يكون مع الرحلة ما يكثرش الحوايج. انا اصلا حوايج بزاف تكسروا لي مع الرحلة، كنت شريت كنت درت تكسروا لي اللي فزد يعني سما حلفت قلت ما نزيد نشري والو، راح ندير كلش simple كيما راكم تشوفوا. زربيه تكون مليحة، couvre canapé يكونوا باهيين، والصلاة على النبي. لهنا les canapés باش تقعدي عليهم كامل. لهنايا كما كتشوفوا المنظر هذاك اللي نعته لكم في اول فيديو، لهنايا المنطقة تاعي حليتها. لهنا ما شتيتش ندير ال rideau، ما حبيتش نفزد هذاك المنظر، حبيت كل مرة نطل نلقى هذاك المنظر. كي تحطي ال rideau يجي مش مليح. C'est pour ça درتو عاودت نحيتو. ولهنا كيما راكم تشوفوا التلفزيون تاعي راهو محطوط في الارض، يعني provisoire على بالكم مع الرحلة وكامل. هنا باش نعلقوا الفوق برك مازال. لهنا هذه هي la vidéo، وصلنا لاخر la vidéo. ان شاء الله يا ربي تكون نالت اعجابكم. اللي عجبته la vidéo تاع اليوم ما ينساش يخلي لي j'aime، يخلي لي un petit commentaire يحفزني به. واللي شاف la vidéo تاعي لاول مرة ما ينساش يقول لي abonner ويفعل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. وهنا جيت، هذا هما المناظر الطبيعية اللي راهي نطل من الطاقه، نلقاها ما حبيتش نحط ال rideau باش ما يصمتليش هذا المنظر. صح ولا لا؟ لا يا بنات، توافقوني يعني الراي؟ انا جاتني ال rideau بلي راهو يفزد هذا المنظر. نحب كي نطل ولا نحب كي نطلع هيك ولا نشوف ولا حاجة يقابلني هذا المنظر، ما يقابلنيش ال rideau. انا طول عمري وانا نحط في ال rideau، ايا نحيتو. صح ولا لا؟ لا يا البنات، هذه هي الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي تكون نالت اعجابكم، كنت خفيفة ظريفة عليكم وفادتكم هاد la vidéo. انا حبيت كل وحده تدخل la vidéo تستفاد ولو من حاجة واحدة برك من la vidéo. كيما انا وحده من الناس كي نتفرج في les vidéos نحب نخرج من la vidéo وانا مستفادة حاجة ولا زوج، l'essentiel ولا افكار ولا اي حاجه. جيت ن partager مع حبيباتي les brumes de linge. هذا l'orage هذا روعه روعه روعه، même ريحته يعني ما شاء الله. تحطيها في les tapis، تحطيهم في les descentes de lit، تحطيهم même في les couvre-canapé، تحطيهم كي تغسلي قش تاع ولادك وزانا، يعني يولي ريح لكم ما شاء الله. هذه هي la vidéo تاع اليوم. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامه.